ولك مصطفى، ايش بيك اليوم؟ هي هي، شنو هاي؟ ضايج. خير؟ قول شلون. شلون؟ قول شلون. شلون والله؟ قول شلون. قلت شلون؟ ايه، من الصبح يمنا شركة بيها كلاب. شلون؟ بيها كلاب. شركة؟ اعطيتنا عظام بتنزل بنات النعال، اعطيتنا عظام. كلاب يمي، اعطيتنا عظام، يعني ما تعرف فنان يوم يعبر من يم كان رايح من يم كان اجاني يركض منك الكلب خو. قلت له صوم. اخ، طقيت بوكس؟ لك هنا انا دور جبت لك مرته. مرة سويت. مرت منو؟ مرت كليب، هو كليب اسمه شو اسمه يعني. اجا يركض منك، انا كمشت مرته، فتحت حلقها. الله. شركته. شنو هاي؟ شفت دوس سويت انا مشكلة شنو؟ شوف العبان روح. اركض على سكين، اقعد امثل فيها على شلون اذبح حتى اتعلم. واذبح بيها، اذبح كما راس هيك مال الكلب، شايف شنو الريحة؟